السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. هيا على الصلاة. هيا على الصلاة. هيا على الفلاح. هيا على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، هل تعرفون من خلق الأرض والسماء، ومن خلق الشمس والقمر، ومن خلق الليل والنهار، ومن خلق الجن والإنسان؟ أيها الإخوة، الله الذي خالق كل شيء هو الذي خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. أيها الإخوة، أول إنسان آدم عليه الصلاة والسلام. كلكم بني آدم، وآدم من تراب. وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا. سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
وعلى الخلفاء الراشدين وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. جزاكم الله خيرا.